ويلي يابا، ايش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ جبتها لروحي. اني بس ارد اقول لك انا اخوك كبير. زين يعني اللي خلي كلهم تاكلتني اليوم. ويلي يابا، أسوأ برنامج اشتغلت به. يلا قل لي. هذا برنامج. انا ما ادري محسوبة ولا ما محسوبة. إيه علي مو مشكلة. انا احكي ويا دعدوش. زين. ويلي ايش قد اجرك بهذا البرنامج؟ اعطيني الشطه. شلون مواساة؟ زين ماكو ترك مو؟ لا ماكو، اجباري. صدق كذب؟ اجيب لك اطفاء؟ اكلينس.